أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالموريات قدحا. فالموريات قدحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. سين بنساء है. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. سين كنا صاد. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. 3 बार. فوسطن به جمعا. فوسطن. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك شهيد. لشهيد. لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أفلا يعلم
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير उनने दो हैं إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير ये जो गुना है ना हम मीम साकिन के बाद बा ये भी गुना है ये नून पर शद वाला गुना है إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا सरसीन न बने सा है فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا سين كنا صوت فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا 3 बार فوسطن به جمعا ومتفوسطن فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه
لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك شهيد لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور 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 وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير قلنا دو है إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير ये जो गुना है ना हम मीम साकिन के बाद बा ये भी गुना है ये नून पर शद वाला गुना है إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأثرن
فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا सर सीन न बने सा है فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا سين كنا صوت فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا 3 बार فوسطن به جمعا ومتفوسطن فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك شهيد لا شهيد لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير उनने 2 हैं إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ लखबीर। ये जो गुना है ना हम मीम साकिन के बाद बा, ये भी गुना है। ये नून पर शद गला गुना है। इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लखबीर। इन्न
لخبير